اي فهم احلى راديو. عسلامة مرحبا بالناس الكل اللي قاعدين يتابعوا فينا. تو ماضي 3:11 دقيقة. هذه الو اي فهم سبيسيال راديو كامبوس. واليوم يا جماعة اذا كان مغرومين بالشوبينغ في اسبانيا، مغرومين بالماتشويت نتاع الاسبانيور، تنجموا تابعونا بالكدا خاطر بار الشوبينغ والماتشويت تنجموا تمشيو تقراو غادي وتنجحوا وتعملوا برشا حاجات مزيانه وبعد ترجعوا بحذانا تحكيوا عليهم. احنا عندنا ضيوف تنقدم لكم شويه اخر. جوست نحب نقول لكم اللي اليوم موضوعنا هو القرايه في اسبانيا. اذا كان عندكم انتم ما تقولوا ولا ملاحظات ولا اسئله تنجموا بس تخليهم على الباج فيسبوك نتاعنا راديو اي اف ام. انتم تسمعوا في الو اي اف ام سبيسيال راديو كامبوس مع حسن بالواعر. سلموا على زميلنا حسين بالواعر ونقولوا له ان شاء الله ربي طيب خاطرك يا حسين، وان شاء الله ربي ترجعنا في خير وصحه ونعمه وتسلم المصدح وبلاستيك راي كبيره برشا بحذنا. سينا انا نسلم برشا على الضيوف اللي باش يكونوا حاضرين معنا في البلاتو لهنا، وفما زاد زوز تليفونات سامباتيك باش يجيونا من اسبانيا الشقيقه. هيك ديجا نبداو بالضيوف اللي بحذنا لهنا وباش ننطق هكا اسمها كيما تحب هي وتشتي. بحذينا اسيل زامل. مرحبا اسيل. عايشك مرحبا فيكي هاجر. ان شاء الله رمضانك مبروك، ان شاء الله كل عام وانتي بخير وسلام ان شاء الله. عايشك الله يخليك. دونك اسيل زامل هي سينيور اكاديميك ادفايزر اديور. دونك باش تحكي لنا وتفسر لنا اكثر بلوز او موا لاكومبانيومون نتاع لي زيتيديون هذوما والا اللي كانوا ديزيليف واش اللي دي زيتيديون باش يمشيو يقراو في اسبانيا. باش تكون معنا زاده بتليفون ما تنجموا تتفرجوا فيها زاده صوت وصوره مدام يايزا كانيدو الونزو من كامبوس سبين. دونك باش تحكي لكم تعطيكم زاده اكثر تفاصيل على العباد اللي ديجا يبداو موجودين في اسبانيا كيفاش ينجموا يتلهوا بهم. حاضرين معنا في البلاتو بهاء الدين خميسي. مرحبا بك بهاء. عسلامة بكم الناس الكل. ان شاء الله رمضان مبروك وان شاء الله كل عام بخير. انت ان شاء الله على خير قصد ربي زاده ان شاء الله باهي اوكي. حاضر بحدنا زاده احمد حميد. مرحبا بك احمد. عسلامة وان شاء الله رمضانك مبروك وميرسي على الانفيتاسيون. وان شاء الله نعاونكم اليوم كيف كان تحب تخرج معنا تقرا في اسبانيا. ان شاء الله ليميسيون هذه تكون بلوس ليكم باهي. وبحدنا زاده صبري مناه. مرحبا بك صبري. عايشك عسلامة مرحبا بك. عايشك ان شاء الله رمضانكم مبروك نصفر. عايشك الله يخليك. وما شويه خاطر ناخذوها بالتليفون خاطر هي ديجا مشيت وقرات وموجوده غادي في اسبانيا. دونك باش تحكي لنا بلوز ما على الاجواء غادي. ما هي نبدا معاك اسيل. قل قايل علاش باش نمشي نقرا انا في اسبانيا غير هي بلدان اخرى؟ شنو الحاجه اللي تنجم تنفحني شفيها دو سبيسيال اسبانيا باش نجم نمشي نقرا فيه؟ هلا مثل ما قلت هلا الطلاب دائما بيحبوا يمشوا يدرسوا برا وياخذوا شهاده تابعه للاوروب ونفس الوقت يكون افوردبل لهم. لهيك اسبانيا بتجمع الافونتاج هذاك كليته. اول شيء انا بقدر ادرس البرا، شهادتي تكون تابعه للاوروب مستعرف فيها عالميا، وين ما انا امشي بقدر الاقي شغل لإلي حتى بقدر اكمل دراستي عليها. بالنسبه للمستوى التعليمي تبعتهم ذو كاليتي عاليه جدا. بالنسبه للقيمه اللي هي افوردبل برشا، يعني التكاليف الماليه لها في متناول اليد تبعون الطلاب. من ناحيه اللانجوج بقدر ادرس في الاسبانيول والا في الانجلي. حتى كان ما عندي اسبانيول ما بيطلب علي يكون عندي مينيموم دو لونج قبل ما اطلع من هون على اسبانيا. البروسيس تبعتها بسيطه، جوار تعاونك فيها ماكش مش تحس حالك متغلب فيها. نسبه الشانسز تبعت القبول بالفيزا كبيره برشا. من ناحيه حتى الكونت بلوكي برضو افوردبل للطلاب، سو فيها افونتاج كبيره. ابار هيك البروجرامز اللي انا بدي الاقيهم لحتى ادرسهم في اسبانيا في كتير برامج دراسيه بلاقيها الطلاب هناك بيقدروا يدرسوها وبتكون في جامعات كبيره وقويه وفي ايتاتيك والا فري برايفت يونيفرسيتيز. وخصوصا حتى اي ديجري، يعني سواء انا بدي ادرس ماستر والا ليسانس موجودين في اسبانيا وبقدر الطالب التونسي انه يدرسهم في اسبانيا. باهي هنا خذينا بلوز او فكره علاش هو ينجم يمشي يقرا في اسبانيا. مريم مشيت قرات في اسبانيا وسمعت الحاجات هذوما. خلينا نشوفوا اسكو مريم اللي قلتوا انت اميمه سامحني لقاتوا غادي والا لا. معنا من اسبانيا. مرحبا بك اميمه. عسلامة اميمه مرحبا. عايشك الحمد لله لاباس. اش عامله غادي في اسبانيا اميمه؟ Ça va très bien. La حقيقة pour le moment ça va. Je suis très heureuse de l'expérience. وكما كانت تحكي اسيل معناتها انا ديجا تعديت قبل مع اسيل في فام وحكينا على شنو يستنى فيها في اسبانيا. الحقيقة معناتها اللي توقعته هو اللي لقيته معناتها.
اي هيت اللي توقعته واللي لقيته، خاطر انا ما حضرتش على ليميسيون اللي انت حضرت فيها في اي اف ام وقتها، وفما برشا عباد توا بركه قاعدين يسمعوا، توا بركه قاعدين يعرفوا شنو هي القراءه في اسبانيا. هيت عاود لنا بلوز موان الباركور نتاعك انت، علاش مشيت غادي، وقتاش مشيت، شنو قريت، اسكو قريت حاجات في تونس قبل والا لا؟ انا ديجا قريت في تونس architecture معناتها شوي diplômée من l'école d'architecture. Et après, je voulais faire un master. Donc, je me suis dit, pourquoi pas l'Espagne. Au départ, ما كنتش عندي في مخي l'Espagne. Et du haut, ils m'ont proposé l'Espagne. والحقيقة كي شفت les opportunités ومعناتها شنو l'Espagne peut m'offrir. Donc, je me suis dit, pourquoi pas. En plus ما كانش فما عندي معناتها خاطر اللونج انا ديجا قريت قبل، ميم حتى العباد اللي ما قراوش قبل اللونج ما فما حتى مشكل، نجموا يقراو يبو سي راترابي. دونك انا قريت لو نيفو معناتها لي دو بروميير نيفو في تونس. Et après, j'ai passé un test en ligne à Campus Espagne, ils m'ont accepté. Donc, qui est j'ai pour faire le niveau B1 et B2 pour que je puisse accéder à un master en architecture في Espagne. باهي هي القرايه هكا سامباتيك، ماك تعرف ساعات الواحد كي يبعد هكا على دارهم وعلى حومته وجماعته ودينته باهي كي باش يمشي يقرا ويضحم يقول لك خليني نمشي او موان اسكو العيشه غادي سامباتيك، العيشه باهيه، لقيت روحك في ساعه غادي مع العباد. معناتها الحقيقه بارابور لاي بلاد اخرى في اوروب يمكن انا معناتها بيرسونيلمون اون اسبانيا ما حسيتش روحي ان طونكو اترانجير، بالعكس. وان بارتيكولي في فيغو معناتها بالحق العباد سون سوبر سامبا، معناتها ميم حتى معناتها لي ميت الاولى سي با ايفيدون انك باش ديريكتومون تلقى اللونغ وتعرف كيفاش تكومونيك مع العباد، حتى كان تغلط ميساليش يصلحوا لك، وهما بالعكس يفرحوا على الاخر، يقول لك انت معناتها ماهيش لوختك ايه تحب تعمل ايفور وتتعلم، بالعكس يعاونوك. وهذيك علاش انا من الاول معناتها قلت انا باغ اكزومبل كي جيت لاسبانيا جيت 2 سيمين قبل ما نبدا نقرا، حبيت جو براتيك اكثر من ان قبل ما ندخل لليكور، فهمت. دونك العيشه لهنا ياسر محلاها، الحاجات اللي معناتها كنت انا نستنى فيهم الكل لقيتهم لهنا، انك تنجم تعيش مرتاح، تقرا مرتاح، تتفرهد، تعمل جو، وميم طون معناتها هكا قرايتك ماشيه اون باراليل، فهمت. باهي اهم حاجه توا سيغتانمون البنات اللي يتبعوا فينا ويعرفوا اللي اسبانيا رخيصه برشا بالشوبينغ. فرحت بالشوبينغ ولا ما فرحتش بالشوبينغ؟ بيان سور من عليه 2 سيمين هذوكم سيتي عملت دي فاكونس قبل ما نبدا نقرا عكس العباد، دونك جي بروفيتي لي 2 سيمين هذوكم، فهمت روحي بلوز او موان معناتها عملت دي روبير في البلاد لهنا وكل شيء كاو معناتها تفرهدت. ومن بعد حتى لو بلوز امبورطون راهو حتى كي في الفاك معناتها لامبيونس ياسر محلاها، معناتها فما معناتها تتعرف على عباد جدد بلوزيور معناتها ناسيوناليتي، تشوف معناتها كل واحد جاي بالكولتور نتاعو معناتها، وحاجه ياسر محلاها. ميم حتى للعباد اللي بالنسبه لهم تقول لك انا لونغ ما نعرفهاش، راهم لي بروف في اليونيفرسيتي يعاونوك على الاخر. سي فري كو مش باش يحكيو معاك برشا انجلي ولا فرونسي، يفون تبوسي باش تحكي اون اسبانيول، مي يعاونوك، فهمت. اما سهله هي الاسبانيول كمان معناها بارابور دوتر لونغ سهله. هي شو لا بارابور دوتر لونغ سهله، خاطر تقرب شويه للفرونسي مع واحد يزيد يقرا شويه ايطاليان يمكن زاده. اي فوالا شويه ماهيش صعيبه، راه كي تقرا تلقى معناتها سي فاسيل ابروندر، معناتها كون تو براتيك مع اصحابك ولا مع عباد كي تخرج ولا حاجه، دونك سي با حاجه فريمون كل واحد باش يقول لا امبوسيبل. فما عباد او بو دو 2 موا معناتها اول ما جاو ما يحكيو حتى شيء، توا تشوف ليفوليسيون بعد شهرين نجم تفهم. بيعطينا كلمه جمله كي خلينا نشوف نتستيو اوكي بنحاول نعمل في الاسبانيول راه تنشوف الجمال هنا يقولوا لي امورك واضحه والا لا. باهي هذا نقول لكم تقعدوا تسالوا سافا بالفرنسي با hola qué tal me llamo Maima soy estudiante española ahora en España y me encanta mucho la vida aquí en España. اوكي انا ذي فهمت الجمله. عسلامه انا اميمه مشيت نقرا اسبانيول، مشيت نقرا في اسبانيا وانا فرحانه وسعيده بالقرايه غادي، دونك جاوي باهي. هاي طلعت مانيش كعبه لي سي بون. اموري واضحه. يعطيك الصحه اميمه لاغه، الله يخليك، ان شاء الله ربي يوفقك وان شاء الله ربي يفتح عليك كما نقولوا احنا، وان شاء الله ترجع لنا حاجه مزيانه وباهيه غادي، ولا سينا ان شاء الله ربي يفتح عليك وتلقى خدمه غادي.
يعيشك ميرسي بوكو هذا الكل والله حقا اون اوتر فوا ميرسي لاستيل وايدجوارد وليندا فريمون استيل وليندا عاونوني برشا وقد ما نقول لهم كل مره ميرسي وشويه يعيشك عايشك يعطيك الصحة الله يخليك باي باي. دونك احنا مازلنا مكملين مع بعضنا من توا حتى كاش للأربعة متاع العشية. اليوم نحكيو كيفاش تنجم تمشي تقرا في اسبانيا اكثر تفاصيل شوي اخر مع اسيل زامل سينيور اكاديميك ادفايزر اديورد. دونك مرحبا انتم باللي كومونتير نتاعكم على الباج فيسبوك نتاعنا سبيسيال راديو كومبوس مع حسن بالواعر. رجعنا لكم من جديد مكملين مع بعضنا من توا حتى كاش للأربعة متاع العشية. هذه الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس واليوم نحكيو على كيفاش نجموا نمشيو نقراو في اسبانيا. شويه اخر باش نمشيو مع مدام يايزا باش تحكي لنا بلوز من نهار اللي يحط ساقو في المطار كيفاش ينجموا يتلهيو بالاتيديون هذايا في اسبانيا. ما قبل ما يطلع هو السيد في الطياره ويوصل المطار غادي في اسبانيا يلزم بلوز موان بروسيس كامل يتعدى به هنا في تونس. دونك اسيل اذا كان واحد جاكم يحب يقرا خلينا نقولوا في الخارج احنا ديجا كيفاش وعلاش تنصوه ديجا باسبانيا وشنو هو البروسيس خاطر جينيرالمون العبد اللي يحب يخرج يقرا يبدا ديجا مفجوع من البابراس مفجوع كيفاش يبدا منين نقطه البدايه اسكو ديجا البروسيس اللي ماشي فيه صعيب ساهل باش يلقاها مسهله في وجهه كيما نقولوا احنا باش يغلط اسكو سيكوريزي بلوز او موان الحكايه خاطر انت تعرف برشا اغناك في الموضوع هذا مي او موان كي يمشي الاوفيس هكا مريقل واموره واضحه دونك يتعدى بروسيس صحيح. تفضلي. هلا هي اديورد اول شيء لما بتستقبل الطالب بتعرف انه ممكن يكون هو انترستد في ديستنيشن معينه والا احيانا ما بيكون عارف اصلا وين رايح. هلا حسب السيتويشن تبعت الطالب والشروط اللي عنده والدوسي تبعه بيكون عارف لما بينصحوه التيم اللي عنا بيعرف هو وين اي ديستنيشن هو ملائم له. بعد هاي الستيب في عنده شيء اسمه اورينتيشن تيست بيعديه عنا في اديورد هو اللي بيحدد توجهك. ممكن احيانا الطالب ما بيعرف شو توجهه في اي بروجرام اصلا بيقدر يدرس والا لا ممكن ما بيكون عارف شو البروجرام اللي بيناسبه له في سوق الشغل حسب توجهاته هو. بعد ما يعدي الاورينتيشن تيست بيعمل بيتعدى مع كونسي اكاديميك مع مستشار اكاديمي بيقعد معاه بيدرس الدوسي تبعه بيشوف البروسيس بتاعه بيحكي له البروسيجر بتاع اسبانيا الوراق كيفاش باش تترجم اسكو فما اي حاجه بدها توثيق من ناحيه الانسكريبشن وانت بيبلش وانت بيسكر شو الاشياء اللي لازم مثلا كان في ماتيست دو لونغ بده يعديه والا ليه. هذه البروسيس كلياتها بتتم في الرونكونتر اللي بيعديها مع الكونسي اكاديميك. من بعد بتتم البروسيس من ناحيه الترجمه من ناحيه اجراءات الفيزا رونديفو الفيزا حتى اللوجمون لغايه ما يوصل الطالب لاخر مرحله اللي هي المرحله نتاع انه باش يمشي على اسبانيا واللي هو بده يكمل عن طريقها البارتنرشيب تبعنا. على هيك احنا في كل ديستنيشن لنا في عنا بارتنرشيب بيساعد الطلاب تبعونا في انه يكمل الاجراءات. اوكي احنا الاديورد بتكمل البروسيس اللي هي بتقدر تعملها في تونس. البروسيجر الاخرى اللي موجوده في اسبانيا بيكملها عنا البارتنرشيب من ناحيه انه يستقبلوا من المطار من ناحيه حتى السيم كارد تبع تليفونك الكونت تبعت البنكه اقامتك اللوجمون تاعك حتى الجامعه بتقدر تشوفها. حتى احنا طلابنا بيقدروا يشوفوا الجامعه تبعتهم البروف اللي بده يدرسهم السكادجول تبع دراستهم. اوكي انا ماشي ندرس لونج هنيك اما الباث تبعي من بعد وانا شو بدي يصير لي انا بعرفه من هون قبل ما امشي. حتى الانسكريبشن تبعت اليونيفرسيتي تبعتي بعرفها من هون من انا في تونس. مانيش اسمي ماشي نقرا سيجور لينغويستيك وبس والا انا رايح ادرس لونج اما مش عارف شو راح يصير معي. نو في اديورد بتحدد لك شو بده يصير معك من ناحيه بعد ما تخلص اللونج الانسكريبشن تبعتك موجوده البروف تبعك اللي راح يدرسك ديجا يحكي معك باخ واتساب ويكونتاكتيك حتى اللوجمون تبعك بتشوفه قبل ما تطلع من هون وبتحدد وبتختاروا قبل في تصويره في فيديو بتمشي هونيك بتشوفوا نفس ما هو اللي شفته لهنا في تونس. باهي نشوفوا اسكو اذا كان مشيو هما كيما ماشي في بالهم في تونس يلقاوه غادي والا لا. وعلاش ناخذوا اكثر تفاصيل من اسبانيا مباشره مع مدام يايزا كانيدو الونزو. بونجور مدام. Bonjour, bienvenue sur les ondes d'IFM. Ouais, c'est un plaisir pour moi de vous joindre.
En fait, pour vous mettre un peu dans le cadre, je vais vous dire ce qu'on était en train de parler avec Assil sur le process de l'intégration du moment où l'étudiant met ses pieds dans l'aéroport jusqu'à ce qu'il en parte après pour avoir son diplôme. Donc, peut-on parler un peu de ce process réellement en Espagne? Qu'est-ce qui se passe à cet étudiant? En fait, c'est qu'on essaye, c'est qu'ils se sentent chez eux, qu'ils doivent pour s'inquiéter pour rien. Donc, ce qu'on fait, c'est on va chercher les étudiants à l'aéroport, on les donne une carte de téléphone pour qu'ils peuvent appeler ses parents. On a déjà réservé un appartement pour eux, alors on va l'amener à l'appartement. Donc, il ne doit pas s'inquiéter de chercher un appartement, un bus, une collection, rien du tout. Et on fait une partie culturelle avec eux très importante. Donc, on essaye qu'ils vivent avec des autres étudiants espagnols, qu'ils partagent les appartements avec ces étudiants pour que l'intégration se passe bien. Donc, on essaye de penser à tout ce qu'il faut pour qu'ils se sentent comme chez eux. Est-ce que c'est très facile d'apprendre l'espagnol en Espagne ou c'est plus intéressant ou plus favorable de l'apprendre avant de partir de Tunis ou peut-on obtenir un diplôme plus spécifique pour apprendre l'espagnol? Moi, personnellement, je crois que c'est plus intéressant de l'apprendre en Espagne depuis le début parce que forcément, les étudiants, quand ils viennent ici, ils vont aller en cours d'espagnol, mais en plus, ils vont parler l'espagnol tout le temps parce qu'ici en Espagne, on parle que l'espagnol en fait. Donc, ils vont aller dans les supermarchés, dans les bus, partout, ils doivent pratiquer la langue. Donc, forcément, ils sont forcés de quelque façon à l'apprendre de manière plus vite, plus commune, plus rapide. Est-ce que vous pouvez nous donner une petite idée sur le diplôme DELE? Est-ce que c'est facile? C'est un test facile? On peut le passer facilement? On peut l'obtenir facilement ou pas? Ouais, bien sûr. Surtout quand les étudiants parlent en français, c'est vraiment facile pour eux d'obtenir les diplômes de langue espagnole parce que c'est des langues très similaires. Donc, après venir en Espagne, habiter ici pendant quelques mois et aller à un cours, ils n'ont pas vraiment de problème pour obtenir le diplôme qui est reconnu partout et qui les permet d'étudier dans les universités espagnoles après. Donc, ils ne vont pas avoir de problème. Est-ce que vous pouvez nous prescrire ou nous dire plus ou moins quelques autres points par rapport à votre partenariat avec EduWorld qu'on n'a pas évoqué? En fait, on fait un peu tout parce que le partenariat se passe très bien. Donc, on va aider les étudiants avec les visas, par exemple, avec la préparation de ces documents académiques. Ils vont bien sûr aller dans les cours de langue. Ils vont joindre des activités culturelles aussi. Donc, ici en Espagne, ils vont vivre la culture espagnole aussi. Bon, le football, c'est très important, la cuisine espagnole, tout ça. Et après, la partie académique. Donc, ils viennent ici pour étudier en licence ou en master ici en Espagne. Donc, on fait toutes les démarches administratives qu'il faut pour qu'ils peuvent joindre l'université une fois qu'ils finissent les cours d'espagnol. Est-ce que vous avez des recommandations pour rassurer plus ou moins les parents et les étudiants, des étudiants qui sont déjà en train d'étudier en Espagne ou par exemple s'il y a des étudiants qui sont tentés d'aller étudier en Espagne, qui voudraient entendre quelque chose de plus positif, de plus sympathique pour qu'ils y aillent étudier en Espagne? Bah, en fait, les gens en Espagne sont très sympathiques, donc ils vont être bien accueillis. Ouais, c'est mal de le dire parce que moi je suis espagnole, mais c'est vrai qu'on est très amigables, donc ils vont se sentir vraiment accueillis ici en Espagne. En plus, c'est la langue la plus parlée du monde, la deuxième langue la plus parlée du monde après les Chinois. Donc, apprendre une langue comme l'espagnol, c'est forcément un plus dans les CV des étudiants. Et la qualité du système éducatif espagnol aussi, c'est super, tu obtiens un diplôme européen. Et donc, et on fait tout ce qu'il faut pour les étudiants. Donc, on est contact d'émergence tous les jours pour eux. Donc, les parents peuvent nous contacter aussi. Donc, je vais bien sûr dire aux étudiants qui ont des doutes de partir en Espagne que c'est un bel choix. Merci Madame Yaiza, merci pour le partage. On était très heureux de vous accueillir sur nos ondes. Merci. À très bientôt. Merci, c'est un plaisir pour moi. À bientôt.
دونك جوست باش نفسروا بليز او شنو قالت مدام يايزا. قالت احنا نستقبلوا لي زيتيديون من نهار اللي يحط سيقه في المطار عنده البوس نتاعو ينجم يكلم دارهم، نوفروا له بليز او موان لو لوجمون، نعاونوا كيفاش يلقى لو لوجمون، حتى اذا كان بارابور لا سيكوريتي سوسيال حتى كان مرض ولا حاجه هما ينجموا يقوموا به ويتلهوا به. قالت اللي هما ينجموا يعملوا لهم زاد دي سورتي كولتوريل هكايا، خاطر كي يحتك بلوز او موان بالسبانيوري في الكار وفي الريستوران وفي لي ميوزي خير برشا يتعلم اللونغ، خاطر ابخيتو ماهيش كلام تنجم تلقاها على جوجل، اما لا فريكونتاسيون هي اللي تعلمك اكثر كيفاش. وقالت انا نشجعهم ان يجيو لاسبانيا على خاطر الشعب الاسبانيوري هكا يفرح برشا بالعباد وسامباتيك، وحتى اللغه بلوز او موان قريبه شويه زاد للتوانسه يعرفوها بالكدا. دونك شجعتكم برشا انه تمشيو لاسبانيا، واحنا زاد من توا حتى الاربعه نتاع العشيه باش نزيدوا زاده نشجعوكم ونقولوا لكم علاش اكثر تفاصيل تخليكم تنجموا تمشيوا وتعملوا اكسبيريونس عالميه غادي وتروحوا دبلوم باهي ومعترف به سورتو من اسبانيا. دونك ما تبعدوش بعيد. هنا رشعين رجعنا لكم من جديد مكملين مع بعضنا من توا حتى كاش للاربعه نتاع العشيه. مرحبا باللي كومونتير نتاعكم على الباج فيسبوك نتاعنا. اذا كان عندكم تساؤلات اليوم نحكيو على كيفاش نجموا نمشيو نقراو في اسبانيا، وهيت نكملوا معاك اسيل. نقول قايل توا العباد اللي يسمعوا فينا اسكو كي نقدم انا الدوسي نتاعي كتونسي باش نمشي نقرا في اسبانيا، اسكو فما دي كونديسيون معينين ولا مرحبا بتوانسه يجيو يقراو في اسبانيا ولا لا؟ هو مرحبا في توانسه يمشي يقرا في اسبانيا اكيد في كل الاحوال. اما اكيد طبعا في كل هلا اذا انت ماشي تقرا ايتاتيك ولا بريفي تحب تقرا بالانجلي في الاسبانيول، هذا الشيء كل سيتويشن لكل طالب بيفرق طبعا. اما من ناحيه كان الطلاب اللي بدهم يمشوا يقروا في الايتاتيك ويحبوا يقروا في الاسبانيول ما فما حتى مشكله. يعني الحاجه اللي هي دائما بتكون عند الطالب بقول لك مثلا انا كيف بدي ادرس اللغه من اول وجديد واضيع على حالي سنين وكذا، اديورد هي اللي بتوفر لك الفرصه بانك انت مش بالضروره يكون عندك مينيموم دو لونغ تقدر تمشي فيه وتقرا في اسبانيا. هونيك انت بتمشي تقرا في اسبانيا ما رح تاخذ منك فتره طويله. يعني اذا مثلا تاخذ منك في تونس عام، في اسبانيا بتاخذ منك 7 شهور. ما بتدرسها كلاسز بس مثل ما قالت يايزا قبل شوي، اللي هي انك بتدرسها عن طريق كلاسز، تعملها عن طريق وركشوبس تريبس. انت عم بتمارس اللغه مع الشعب نفسه، لهيك بتتعلم اللغه اسرع وبتتعلمها يعني بتكون في كاليتي قويه اكثر. عرفتي كيف؟ ديجا حتى العباد اللي يدرسوه في اسبانيا في تونس الاسبانيول يجيو يعدوا تيست دو لونغ بعدين مع سنتر دو لونغ في اسبانيا والا في فاك مش نفس النيفو، بيفرق. عرفتي كيف؟ هونيك بيتعلمها في وقت اقل وكمان بيمارس اللغه، وبنفس الوقت انا شهادتي موجوده معي، الانسكريبشن تبعتي موجوده، ضامنه انا شو الباث بتاعي، مش خاسر شيء، وببلش ادرس في الانسكري. لهيك الطلاب اللي خصوصا هلا حاليا عم يدرسوا باك والا انتريسي ما زال التسجيل محلول، يقدروا يمشوا ان شاء الله معنا في سبتمبر او اكتوبر. يمكن زيد فما حاجه اخرى يتخوفوا منها لي زيتيديون باش يمشيو يقراو في اسبانيا. يقول لك انا مثلا عديت 12 15 سنه من حياتي نقرا في سيستيم معين، في نظام تعليمي معين، باش نمشي ونقوم نبدل نظام تعليمي اخر لان ما نعرفوش وعمري ما سمعت عليه. كيفاش نجم تصير الحكايه؟ اسكو تعطيهم دي انفورماسيون على السيستيم غادي في اسبانيا ولا لا؟ وديجا اسكو السيستيم نتاعهم قريب لنا يشبه لنا بعيد علينا اون بو سادابتي فيه ولا لا؟ وي هو قريب، هو رح يدرس اللي بيدرس ليسانس رح يدرس 3 سنين والماستر رح يدرسوا عامين. هلا من ناحيه انه يكون متكيف يعني متاقلم مع المستوى التعليمي تبعهم، بالعكس هلا المستوى التعليمي اللي ماشي له تابع للأوروب. يعني انا اصلا ماشي هنيك، جست اللي رح يفرق علي اللي هو اول شيء اللونج اكيد الاسبانيول اللي انا رح اكون متحضر لها. حتى كان فما اي ادميشن تيست خصوصا الميديسين راهم يتم تحضيرهم لهم نفس الشيء معنا في البارتنريا، بحضرك لحتى تمشي تعدي التيست نتاعك بتاع الميديسين. انا بمشي حاضر. من ناحيه المستوى التعليمي بالعكس رح يكون اقوى، رح يكون ذو كفاءه عاليه، رح يكون البروف نتاعك يعني بروفيسيونيل، بيقدر يدرسك التخصص نتاعك بطريقه انك تكون فيها جوده في التعليم، وبنفس الوقت انه تكون شهادتي مستعرف فيها. ما رح يلاقوا صعوبه بهذا الموضوع. اذا مثلا بنحكي على الطالب اللي دارس ليسانس وبده يمشي يدرس ماستر، بالعكس هذاك الشيء بيعطيه بلاس في السي في نتاعه. من ناحيه انا كمان من ناحيه العباد
العباد اللي بيحكوا مثلا انا عندي الفرنسي وبدي ادرس الاسبانيول، بالعكس الاسبانيول من اللغات يلي هي من اللغه الثانيه في العالم اللي بعد الانجلي يلي بتزيد كتير في السي في بتاعي في لما الوج على خدمه، خصوصا توا العباد اللي يحكوا في الاسبانيول مطلوبين برشا. انا هذا الشيء في اي دومين بدي امشي له من بعد بدي يضيف لي فيه من ناحيه اللونج ومن ناحيه شهادتي تبع للاوروب مستعرف فيها. حتى كان انا باش نكمل قرايتي للي قارين ليسانس باش يكملوا ماستر مش مثلا مضطر، ممكن يكملوا في اسبانيا ممكن يكملوا في فرنسا، خصوصا فرنسا قريبه عليهم. ما راح يلاقوا صعوبات من ناحيه المعادله تبعت الشهاده، من ناحيه اني الاقي شغل هذا الشيء ما راح الاقيه. هذا الفرق. انا يعني للطلاب يلي حابين يدرسوا في الاوروب اللي حابين ياخذوا شهاده مستعرف فيها اما بنفس الوقت بدي شيء افوردبل في متناول يدي، هاي الشيء موجوده في اسبانيا. تقول قائل اسيل فما برشا عبيد في تونس ديجا ملي ماخذ الباك عارف روحه باش يمشي يخرج يقرا برا، وين من بعد هو يقرر وين. ما فما برشا عبيد لا عارفه وين ولا عارفه حتى شنو تقرا، وفما عبيد زاده تعمل دو موفي شوا خلينا نقولوا احنا ولا سكور نتاعها ما خلطهاش باش تمشي تقرا حاجه معينه. كي يجيوكم لي 3 كات فيغور هذوما بحذاكم غادي في ايديورد، اسكو تعطيوهم باغ اكزومبل انهم احسن لي فورماسيون اللي ماشيين في اسبانيا واللي نجم يحلوا لهم افاق اخرى؟ اسكو اذا كان هو ماشي في ثنيه معينه ولا قرا عام باغ اكزومبل سبيساليتي معينه في تونس تنصحوه ينجم يبدل خاطر غادي ينجم يلقى فرص نتاع خدمه خير ولا ينجم يكمل قرايته غادي خير؟ اسكو عندكم البروسيس هذا ولا لا؟ اكيد. هلا هو لهيك ايديورد عندك كونسيي اكاديميك، كونسيي اكاديميك ديجا هو بروفيسيونيل ومختص بهذا الموضوع. لهيك لما بيقعد مع الطالب اول شيء احنا بيتم دراسه الملف، بيقعد مع الطالب بنشوف مثلا السكورز تبعونه شو قاري، شو عنده دستاج، عنده فورماسيون عاملها، اي شيء عند الطالب هذا الشيء بيعاوننا. لهيك دائما احنا بنطلب من الطالب وبناخذ كل ورقه في اي مرحله مر فيها، حتى اي اكتيفيتيز عملهم من ناحيه سبور من ناحيه ميوزك اي شيء، هذا الشيء بيزيد عليك. من ناحيه هذا الشيء بنعرف توجهاته، غير هيك المقابله اللي راح يقابلها مع الكونسيي اكاديميك راح يعرف شو توجهاته، شو اللونج ديجا ممكن يكون عنده لونج تيست دو لونج عنده ديجا موجوده حاضره، ممكن يكون عنده توجهات في لونج اخرى. من ناحيه التخصص اللي بده اياه ممكن البروجرام اللي بيحبه مش موجود في البلاد هذه سو ننصحوه في ديستيناسيون اخرى. من ناحيه ممكن يكون السكور فما الكريدت، مثلا انا اجاني عبد وعنده عام ديجا قاري والا عامين، سو احنا بنشوف من اي بلاد واي فاك تناسبه انك انت تقدر تكمل العام اللي ضل لك بدون ما تخسر عوام تانيين. من ناحيه نشوفوا المعادله تبعت الغلبه دونوت نتاعو، الاعوام اللي درسهم، من ناحيه البروجرام، هدول كلياتهم بيفرقوا. لهيك دائما الشيء بيرجع للكونسيي اكاديميك. لهيك لما تيجي على ايديورد ما رح تلاقي حالك ضايع. الكونسيي اكاديميك حتى ممكن تيجي على ديستيناسيون معينه والا على بروجرام معينه ومن بعد تلاقي حالك بدلت توجهك جمله لما تقعد معاه وينصحك ويعطيك شو انت بدك. هو كما احنا نحكي انه مش احنا نقرر عنك، اما احنا بنلاقي لك نحط النقاط على الحروف وين موجودين عندك، نوجهوك ونوجهوا لك الباث نتاعك وين بالضبط في المسار الصح مش اكثر. اما بالنهايه دائما بنحاول، احيانا في طلاب بيكون عندهم توجهات معينه وشهاده صحيح في شيء معين ما مشي له حلمه، اما بنلوجوا له على شيء يكون قريب انه يكون التشانسز تبعونه في الفاك وفي الفيزا تكون اكبر. اذا كان فما عباد يسمعوا فينا توا ويقول لك باهي الفكره نتاع القرايه في اسبانيا هي وعجبتني ومنفحتني معناه، يقول لك باهي انا ما نحبش نخسر برشا وقت وقول لي توا بلوز او موا لي دومين اللي مطلوبين برشا في اسبانيا ولا في الاوروب، ولا انا وين شنو نجم نمشي نعمل بالضبط في اسبانيا. اكثر حاجه تمشي ماك تعرف التونسي يحب سريع تك كل شيء يمشي اموره واضحه. دونك اعطيني كلمتين خفيفه بالضبط شنو اكثر حاجه تمشي غادي. باهي هلا هو من ناحيه التخصصات موجودين الكل، اما شو التخصصات اللي مطلوبين برشا وقويين؟ ناحيه الهندسات طبعا، السبور، البزنس، المانجمنت، الماركتينج، عندنا الميديسين حتى مطلوب غادي كزاده في اسبانيا ينجم يعدي، والبروسيدور نتاع الميديسين زاده اسهل من ناحيه اي ديستيناسيون اخرى. ديزاين عنا زاده، ديجيتال ماركتينج، فما برشا تخصصات ومطلوبين وقويين برشا في اسبانيا. هذاك الشيء ادبنت على انت شو الباك جراوند تبعتك وشو حابب تدرس من بعد. لهيك اللي ماشي على اسبانيا وحابب تخصص معين وخايف انه ما يلاقيه، لا راح تلاقيه موجود في اسبانيا. باهي تنشوفوا الجماعه اللي بحذانا لهنا دوفي عاقلين، راهم الوليدات عاقلين ما عندكمش فكره. ان شاء الله بعد لوك عاد احكيوا معايا وفسروا لي بالكدا
علاش انتوما مشيتوا باش تمشيوا تقراوا في اسبانيا وكيفاش تعديت ليكسبيريونس مع ادوارد. دونك نعاودوا نفكركم اللي تنجموا تقعدوا تابعونا من توا حتى للاربعه نتاع لاشين. انتوما زاد اذا كان عندكم دي كيستيون تنجموا تخليوهم على الباج فيسبوك نتاعنا راديو اي اف ام. ما تبعدوش بعيد، انا رجعين سبيسيال راديو كومبوس مع حسن بالواعي. رجعنا لكم من جديد مكملين مع بعضنا من توا حتى للأربعة متاع العشية تو مدي 3:47 دقيقة. دونك احنا اليوم نحكيو على الدراسة في اسبانيا وبحذايا 3 وليدات نورمالمون في مخهم قرروا انه باش يمشيو يقراو في اسبانيا. تنشوفوا علاش وكيفاش صارت الحكاية. نبداو مع بهاء الدين. مرحبا بك بهاء. مرحبا بك. اسمع اكا ديسكور لولي ذيك نتاع عرفنا على روحك وعمرك والفاسيتاتكم الكل. انا بهاء الدين خماسي نقرا فيزيك شيمي في كومبوس منار. عمري 20 سنه وخذيت الباك 2021. وناوي نطلع في اسبانيا في اكتوبر ان شاء الله. ان شاء الله عندك بيها وتكتك معناها. هيا بيه قل لي توا باهي انت علاش ديجا عملت عام في تونس وباش تخمم تمشي لاسبانيا توا؟ انا خاطر في بالي بديت البروسيدور مخر شويه اما في ساعه صارت كي مشيت للجوارد في ساعه صارت البروسيدور في ساعه جابوني الاكسبتاسيون من الفاك عجبتني النقطة متاع أنا بديت البروسيدور ماخر برشا. دونك أبريوري أنت ما كنتش تعرف ديجا كيفاش تطلع ووقتاش تطلع. أي ما بديتش من الأول قبل سبتمبر معناتها قبل ما يبدأ العام. بديت بعد شوية ظهر لي في جان في حاجة هكا. أما في حاجة باهية في ساعة ديما محلولة على طول العام قالوا لي كل شيء. أي ولقيت روحك مع إدوارد ولا ليه؟ أي قابلت ليندا. مش قادرة قدامك بالحق. قابلت ليندا من الاول فرحت بيا فسرت لي بالكدا عجبتني اسبانيا. ديجا كنت مغروم باسبانيا من قبل. ما تشويت عاد غادي. وبابا زاد قبل كان يخدم يمشي ديما ويجي على اسبانيا. شجعني برشا وكي مشيت عطاتني ديوارد شانس لقيت الامور سهله غادي قلت علاش لا وعطيتها شانس. باهي تونا نزيدو نرجعو نحكيو معاك باهي. احمد حميد مرحبا بك. مرحبا بك مره اخرى. عايشك. عمري 27 سنه. اي ديجا متخرج انا من لينيبس قصر سعيد. توا نخدم اونسينيون ديدوكاسيون فيزيك في ايتابليسمون بريفي. وقررت انه نكمل الماستر نتاعي. انا ديجا عندي من قبل نحب نكمل القرايه. قلت ميم طون اني نخدم وتا القرايه تجي معناها بشوي بشوي. تو قلت لي قلت علاش لا تو نكمل قرايتي البار. كي مشيت الحقيقه لجوارد من الاول ديجا قبلت راني غاديك نوجه لها تحيه. كيفاش عرفت اجوارد من قبل؟ انا اجوارد الحقيقه على الفيسبوك عرضني دي فيديو معناها على اجوارد. قلت علاش لا خلينا نمشي نشوف نعمل الدوره نتاعي نعمل ريشيرش. كي مشيت لجوارد عرضتني رانيا بروبوزيت عليه بلدان. انا الحقيقه ما كانش عندي ديستيناسيون معينه معناها فهمتني. بروبوزيت عليه بلدان قالت لي فما اسبانيا علاش ما تخممش فيها معناها. قلت لها بوركوا با انا الحقيقه معناها ما عمري ما خممت فيها اسبانيا جمله من ناحيه مخي جمله. وكي جيت من بعد قلت علاش اسبانيا وهي بلاد سبور وانا حياتي توا سبور ونخدم في سبور وكل شيء. قلت علاش ليه عملت الريسيرش بتاعي وتاكدت من الكلام اللي قالته لي معناها كل شيء موجود معناها في اسبانيا. وعملت ريسيرش لقيت الماستر اللي حاجتي بها غاديك اللي هي ان شاء الله كان سهل ربي سبورت مانجمنت اللي هي مالوريزمون ما فماش في تونس. قلت علاش ليه ما نكملش البر. باهي وما حسيتش اللي بالكش ما تلقاش روحك غادي في اسبانيا فيك انت عادي كارير بلوز او موا في تونس لهنا فهمت. احنا نقولوا ما فاتش الفوت ديما ما فاتش الموت. تخاف انت توا تفوتك الفرصه هذيا وتقول يا ريتني عملتها الفاز معناها يمشي بيك الامور تقول يا ريتني قريت انا فهمت. قلت علاش ليه وعندي علاش باش نندم ونجرب باش نقرا بريتو مازلت معناها نجم نقولها روحي مازلت صغير معناها الكارير مازلت قدام. وكاو هذاك هو علاش معناها جروسو مودو علاش اخترت اسبانيا معناها. وقت تسال اي جون تو تقول له معناها اسبانيا تقول اذا مغروم بسبور تقول لك اسبانيا سبور معناها فهمتني. قلت هذاك علاش معناها علاش ما كملش قرايتي غاديكا. وكاو وقتاش ربي يسهل لك ان شاء الله نفرحوا بيك. انا ديجا البروسيدور بديتها في مارس معناها تو انا وخديت لاكسبتاسيون ديجا الجمعه اللي فاتت معناها بروسيدور كيما كان يحكي بروسيدور فيسا بالحق راهو فيسا كي قالوا لي معناها لو جيبوا اوراق باش نبدا في البروسيدور. قلت باهي الاوراق تو في الصيف ومازال عندي وقت كل شيء. قالوا لي كي جبت الاوراق فيسا بالحق راهو عطيت الاوراق منا في معناها كيما نقولوا جمعتين قالوا راه عندك اونتروتيان مع كومبوس سبين
وريقلت اموري والحمد لله ربي خذيت الاكسبتاسيون الجمعه هذه. باهي مبروك عليك. باهي اسمع باش نحكي لك على حاجه ما يحبوهاش جينيرالمون التوانسه اللي هي البابراس والاوراق. انت قلت على الاوراق اسكو برشا اوراق برشا بابراس ولا لا انتوما جوست حكي معناها جوست انت لي ديبلوم تاعك ولي زاتيستاسيون بلوس انا معناها خدمت معناها عندي لي زاتيستاسيون تاع ترافاي ولي فورماسيون اللي عملت بخاطر قعدت معناها عوام من بعد عنا حفله في راديو دونك تسمعوا زاو حفيلي ونورمال لو حاطينكم في الاجواء. فهمت عليك؟ حكيت فيهم معناها ما تطلبش برشا وقت. الاوراق ديجا عندك هما الاوراق معناها تعطيهم هما يتكفلوا بكل شيء جوست انت تعطيهم الاوراق وهما يتكفلوا بكل شيء. وكهو ذا هو معناها يجي ولد بحق راه يتسهل الامور برشا برشا برشا. باهي هات نشوفوا الاكسبيريونس نتاع صبري. مرحبا بك صبري. دونك صبري مناعي 22 ans نقرا ليسانس انفورماتيك. باش تقعد في الانفورماتيك ساعه ولا باش تبدل؟ والله الاكثر هي باش نقعد في الانفورماتيك. تو قاعد نعمل في بي اف ام تاعي وان شاء الله جوان نكمل قرايه ونحب معناها العام الجاي من غير ما نخسر وقت نطلع ديريكت لاسبانيا. دونك ايدوورد عرفتها عن طريق مراه صاحبة امي هي اللي قالت لامي راه فما اجونس اسمها ايدوورد وتخرج وكل بعد. مشيت انا وامي وتقابلنا غادي مع ليندا يعطيها صحه. ما ليندا هذه سيدي تعرف على ليندا حطينا زيد فرق بينا على الاخر وكل بون. من الاول كي مشيت ما كنتش في مخي معناها باش نمشي نقرا في اسبانيا مي معاش ايدوورد هما يخدموا برشا بلايص اخرين. مشيت نحب نقرا لبرا. حكيت لي ليندا على اسبانيا. اسبانيا انا تعجبني من قبل لما ما كنتش نخمم فيها معناها كديستيناسيون باش نكمل فيها قرايتي. دونك حكيت لي على لوبورتونيتي عجبتني على الاخر بالرسمي. اون بليس ما عادش خير من برشا بلدان ما عندكش باش تقرا لونغ قبل ما تمشي ما عندكش ما عادش لازمك موين قويه ولا حاجه باش تدخل الفاك وكل. دونك فوالا عجبتني على الاخر وبديت في البروسيدور وعانوني على الاخر الحقيقه. وانت قريت اسبانيول لهنا ولا باش تمشي تقراه غادي؟ والله اللي قريت بون في التروازيام والباك عملت اوبسيون اسبانيول ما كنتش انتريسي جمله بالاسبانيول. لازم قريت لك الاوبسيونات هذوكم ريت لك الاوبسيونات اللي تحقروهم انتم شو عملوا ريت. راهي الدوله قايمه بواجباتها راهي تقري فيكم في كل شيء اما انتم ربي يهديكم من برا. بالرسمي خاطر ما كنتش معناها نتخيل روحي باش نمشي نقرا في اسبانيا. نتخيل روحي نمشي نعمل فواياج نتفرج في ماتش كوره ليه نقرا ليه. اي وقريتها توا هنا كي باش تطلع ولا باش تقراها غادي؟ نمشي غادي باش نعاود من الاول وجديد معناها كل شيء نحب نبدا معناها نعم باز بيه معناها. وقت باش تطلع ان شاء الله ربي يسهل لك؟ ان شاء الله اكتوبر. الكلكم باش تطلعوا في الطياره مالا هيا اقعدوا مع بعضكم عادوا خيين غادي وتوانسه من غير ما نوصيكم. ان شاء الله. يعطيكم الصحه ان شاء الله ربي يوفقكم ان شاء الله ترجعونا المره الجايه والعام الجاي كيما أميمة وتحكي لنا على الاكسبيريونس نتاعك وتقولوا اسكو صار بالحق والا لي. اما انا يظهر حسب ما فهمت اسيل باش يكونتاكتيوك مشيو ليندا ولا كيفاش يعملوا؟ طبعا حتى رانيا راهو تاخذ حق رانيا زاد قامت الواجب على باهي رانيا ولا ليندا ولا فما حاجه اخرى كبير في ايديوورد ديجا نوجه لهم تحيه كبيره يعملوا مجهود كبير. احنا عندنا تيم يستقبلك بالاول يوجهك انهي ديستيناسيون من بعد يعديك للكونسيي اكاديميك. الكونسيي اكاديميك يعمل لك البروسيدير الكل يعني من احنا جست ناخذ الدوكيومون بتاع الطلاب ومن بعد كل بروسيس بتتم عن طريق ايديوورد لغايه ما تاخذ اللوجمون بتاعك. هيك احنا موجودين هون مش بس عشان نوجهوك جست على خاطر كمان يعني نرتاح الطالب يعني مش كمان هو يقعد يلف ويلوج وين اموره وكيفاش يمشي وكيفاش يعمل اي بروسيس احنا نجموا نعملوها احنا ايديوورد متكفلين فيها جست هو يمشي على السفاره يقدم الفيزا نتاعو على روحه وكحاول. كيفاش يتواصلوا معكم وين يلقاوكم باش نخدموا بليزوم؟ هلا عن طريق ايديوورد احنا عندنا 3 مكاتب موجود في تونس وسوسه وصفاقس. حتى يتواصلوا معنا بيقدروا عن طريق الفيسبوك عن طريق ايديوورد والا انستغرام على ايديوورد والا بيتواصلوا معنا على رقم تليفوننا 56 695 240. باهي كهو اللي يتنجموا عن تواصلوا عن طريق الفيسبوك والا الانستغرام بتاعنا موجودين احنا في تونس في اللاكا.
اوكي يعطيكم الصحه يا جماعه. احنا وصلنا براتيكمون لاخر ليميسيون نتاعنا اليوم. ميرسي لاسيل زامل. مرحبا بك اسيل. ميرسي باهي واحمد وصابري. ان شاء الله ربي يفتح عليكم، ان شاء الله ربي يوفقكم. احنا نقول لكم ان شاء الله رمضانكم مبروك، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بالف خير. نرجعكم نهار اثنين ان شاء الله في الو اي اف ام سبيسيال سونتي. نرجع انا واصدقائي الاطباء اما بال11 حتكش نصف نهار. ميرسي ليحيى، ميرسي الامين، ميرسي لزملائنا في اي اف ام تي في. كنت معكم هجر الحنيشي. باي باي في الامان.